حضرتي بعد أن غاب مني كل شيء، ولم يبق لدي أي شيء، بقي قلب فقط بلا نبض. أجهضت كل لحظاتي الجميلة، وصارت ذكراك فحم مشاعر المتبقية لوخزات الاشتياق. متعب، متضايق، حزين، غادرت كرسيي، شعرت بعمق الألم وأنا أرى الوردة الحمراء ترتطم بالأرض، مفجع منظرها وهي تنتظر منيتها. وتلك القصيدة المقتولة طالها ظلم عظيم، غيابك وغضبي. جاهدت بأن أظل متسامحا، ولكني فشلت. وقعت فريسة لك، للنكد، للانهيار، لتقويض لحظات الهدوء. أنا ووردتك الجميلة، وقصيدة كانت تئن من الحنين. كلنا لذنا بصمت رهيب، أنهكنا الانتظار، حتى زوايا مدينتنا ضجت وأنت لم تظهرين. لا معالم تستجلب بوادر إشراق لك، ولا طقوس تخبرنا بأنك في الطريق. عددت أنفاس المارة وكلامهم وعيونهم، وحتى تفاصيل التعب في ملامحهم، حتى ذبلت وتشتت الفرح الصغير بداخلي، وتسلق اليأس إلى كل خلاياي، فصار قلبي كالمقابر، وأنفاسي تعلو وتهبط، تقودني لمتاهات الوجع، فصرت بخاطر مكسور. لا يجبر حزني شيء، حتى لو حقنت أوردتي بذكريات كانت وللأسف حمض الوجع.